إخواننا المستضعفين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين، اللهم يا رب العالمين أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم عليك باليهود الغاصبين ومن عاونهم يا كريم، اللهم سلط عليهم جندا من جندك. اللهم كن لإخواننا الفلسطينيين، اللهم احفظنا واحفظهم بحفظك التام، ورعانا ورعاهم بعينك التي لا تنام. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد، اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم اشفر أمة سيدنا محمد، اللهم انصر أمة سيدنا محمد، اللهم احفظ أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأسرار الفاتحة. الله أكبر.